والعالم ضمن فقرة up to date. أول خبر هو حول مناسبة اليوم عيد العمال، وشوي عن خلفية أو تاريخ هالعيد اللي مثل ما خبرتكم قبل شوي مشاهدينا بيعود لأكثر من 120 سنة. يوم العمال العالمي لحقوق بعدها مهدورة بال2018، عانوا العمال.